فلو ايه حاجه فشلت في حياتك بتحس بايه؟ بحس انه عادي، ما لازم اغلط. يعني هو انا نبي؟ هو انا رسول؟ ما لازم اغلط، ما لازم اغلط واعمل حاجات غلط وعادي وموف اون وبتاع واتحرك واخد خطوه لقدام. لو ما عملتش موف اون بقى هفضل قاعد جنبها بقى بعيط وزعلان وغلطت. لو ما غلطتش مش هتعلم، لو ما غلطتش مش هكبر. فانت لازم اصلا وانت بتعمل بيزنس تبقى على يقين تام ان انت بتغلط وان انت بتعمل حاجات غلط، وان الغلط ده هو اللي بيعلمك، هو اللي بيخليك تعرف تاخد خطوات تانية ما تغلطش فيها. الغلط الاولاني اللي غلطته امبارح فما تغلطوش النهارده. لو غلطت في حياتك عادي. لو عملت انترفيو لحد زي اميره وغلطت في اللي انت عينته عادي. لو انت جبت رامي يصورك مره وغلط وبعدين جبته تاني يصورك عادي. لو غلطت الغلطه مره واثنين وثلاثه مش عادي قوي بس عادي برضه. عارفين امتى مش هيبقى عادي؟ لما تموت. عارفين امتى يبقى ما ينفعش تغلط؟ لما وانت ميت. لكن طول ما انت عايش وطول ما انت بتعمل بيزنس لو ما بتغلطش ما بتتعلمش، لو ما بتغلطش يبقى ما بتكبرش، لو ما بتغلطش يبقى اصلا انت ما بتعملش اكتيفيتي، لان ما فيش حد بيعمل حاجه 100% صح. انت اصلا عشان تعمل حاجه 10% صح انت لازم تغلط 3 مرات اتليست عشان تعمل 10% صح دي، وبعد كده تبقى وصلت ل 20% و30% و40% و100% بعد 100 محاوله غلط. او كتاب بقى، فاكرين؟ بص كتاب او كتابه قراه بتاع واحد عاش 10 سنين فكتب كتاب انا قريته في 4 ايام، فبقى عندي اكسبيرينس. واحد عاش 10 سنين وانا قريته في 4 ايام وعملت اللي مكتوب اللي الراجل عمله في الكتاب بتاع ال 10 سنين وانا ذاكرته في 4 ايام وغلطت برضه، بس اتعلمت بقى عندي حاجه قريتها علمتني وبقى عندي غلطه غلطتها علمتني فبقيت متعلم مرتين. فالمره الثالثه مش هغلط اكيد نفس الغلطه، ده انا هعملها بكفاءه بقى. وبعدين المره الرابعه هعملها واحط فيها ماي انبوت. وبعدين المره الخامسه بقى يا اميره ايه؟ هكتب انا الكتاب ده بجد. هبقى غلطت الغلطات الكافيه اللي تؤهلني ايه؟ ان اكتب الكتاب. استنوا الكتاب بتاعي بقى. السلام عليكم. لو عجبك كلامي اكتب لي في الكومنتات تحت هتلاقيني طلعت لك تاني كل يوم.